هالو شجر. تعالوا نتكلم عن العوض. قد ايه ربنا سبحانه وتعالى لما بيبقى شايف ان في حاجة احنا بنتمناها فيها شر لينا بيقفل الباب ده، وبتلاقيه برحمته فتح لك ابواب تانية افضل بكتير. وبتحس ان العوض بجد بينسيك كل اللي انت شفته، كل الألم اللي انت ممكن تكون اتألمته لما فقدت الحاجة دي، لما اتقفل الباب ده على حاجة انت كنت بتتمنى انها تحصل لك، بس انت ما كنتش مدرك يعني قد ايه هي شر ليك او شايف ده. بس هو كان رحيم بيك، كان عارف ايه اللي يناسبك وايه اللي مش مناسب ليك، فبعد عنك اللي مش مناسب وقفل الباب ده تماما وفتح لك باب افضل بكتير قوي، عشان انت تستحق الافضل، تستحق الاحسن. فدايما اوعى تزعل من باب اتقفل انت كنت بتتمنى ان هو يفضل مفتوح. افرح واسجد في الارض وقول الحمد لله بجد. يا رب اختار لنا دايما وما تخيرناش. شكرا.